العشية نقولوا مرحبا لضيفنا محمد صادق بن عاشور باش يحكينا على حملة عاوني نحب نقرا كلمة كبيرة برشا. مرحبا بك محمد صادق. يعيشك يا أماني خليك. أنت عن جمعية المتحدون من أجل الإنسانية يونيفرسال وحدة الضاحية الشمالية دون لو نور هكا ليه؟ هذيك ساعة باش نبدا نقدموا الجمعية ماذا بي ماذا بيك تفضل متحدون من اجل الانسانيه. قول ليش تقرا من الورقه هذيك اللي قدامك؟ والله لا هاني بعت كتفه بالاحمر بالاماره. هاني بعت دي نوت. قلت لك اون فان كونت يونيفرسال هي ما وصلناش لا فان كونت، وصلنا في البدايه محمد صادق. يونيفرسال اوفيسيالمون بدينا نخدموا بالاوراق بكل شيء كان افريل 2015. يونيفرسال فيها 6 سيلول اللي هما نابل، بنزرت، تونس، اريانا، بون ليونور ومنوبه وبن عروس. اش نعملوا بالضبط؟ احنا اون فان كونت في يونيفرسال اللي هي المتحدون من اجل الانسانيه، ما انا ديما نحب نقول يونيفرسال خاطر تعرفت هكاك اسمها اكزاكتومون فهمت. دونك عندنا 3 زاكس كبار نخدموا عليهم، 3 محاور كبار نخدموا عليهم. المحور الاول اللي هو لي زيس دي اف اللي هو يظهر لي كان صدقني ربي نتفكر يظهر لي احنا الاسوسياسيون الوحيده اللي تخدم على اللاكس هذا الكبير. لي زيس دي اف اش نعملوا لي زيس دي اف نحضروا لهم فقدوا السكن يعني اكزاكتومون راهم في الشارع. لوبجيكتيف نتاعنا هو اون فان كونت في حتى في لي زيس دي اف مقسم الخدمه. ليتاب الاولى هي نحاولوا نحضروا لهم ماكله خاطر اون جينيرال يبداو في الشارع اول حاجه يستحقوها هي الماكله. نحضروا لهم الماكله ونمشيو نحكيو معاهم. مي لوبجيكتيف عمره ولا كان تحضير الماكله، لوبجيكتيف هو نخرجوه من السيتواسيون اللي هو فيه. كيفاش باش تخرجوا؟ ليتاب الاولى هي تبدا الماكله. علاش الماكله خاطر هي باش تبدا نبداو باش ندخلوا اون كونتاكت معناها باش نحسنوا العلاقه ما بينات بعضنا. دونك نعطيوه الماكله نحكيو معاه نفهموا السيتواسيون نتاعو شنو اللي حطوا في السيتواسيون هذا. كي نقول لك راهو لي سورتي اس دي اف رانا ماناش وحد، معنا السامي سوسيال. كي نقول سامي سوسيال معناها نقول طبيب، نقول بسيكاتر، نقول فيرمدي باش معناها تعملوا حملات تمشيو للناس اللي يعيشوا في الشارع اللي يسكنوا اللي ما عندهمش مأوى اللي كذا اكزاكتومون. تعطيه هيك الساعه باش يمكن يرجع انفاسه ومن بعد تبدا تحكي معاه تاخذ ثقه نتاعو. اكزاكتومون. فاش تحكيوا معناها تحكيوا في الظروف نتاعهم شو موصلهم هي السامي سوسيال تبدا تحب تفهم شنو هي السيتواسيون نتاعو اون جينيرال، علاش قاعد في الشارع، شنو ما الحاجات اللي خلوه في الشارع، وشنو ما احنا كسامي سوسيال ولا كيونيفرسال كيفاش نجموا نعاونوه باش يخرج من السيتواسيون اللي من الحاله اللي هو فيها من الوضعيه اللي هو نجموا نلقاو بليزيور كا. مي احنا نحاولوا لي كاز يورجون مثلا نجموا نلقاو عباد سورتو من غير اوراق وهذيك اكبر مشكله تلقاها من غير بطاقه تعريف من غير حاجه. دونك اول حاجه اللي تابلو نحضروا له اوراقه. سامي سوسيال تتكلف بهذا، تحضر له بطاقه تعريف، تحضر له اللي لازم الكل. بعد ليتاب الثانيه نقولوا له علاش ما نخرجوش من الشارع. عندنا مراكز اللي هو سامحني اللي هو مركز الاحاطه والتوجيه بالزهروني. دونك سامي سوسيال تتكلف نجم تهزوا المركز هذا معناها ما في عود يقعد عايش في الشارع نجم يمشي المركز هذا اكزاكتومون. نجم يقعد ينهزوه المركز هذا ماكل واللي يتكفل به المركز يتكفل به المركز ما فما حتى قلق يتكفل به المركز من كل شيء. احنا زاد نجموا نعاونيه بحوايج، احنا بينا ساعات نجموا حتى نعاونوهم خاطر يطلبوا منا ديريكتومون خاطر اكثرين نكونوا احنا معهم اون كونتاكت قراب. وزاد فما مثلا ساعات المركز بيوت نجم تلقاه يتعبى ما عادش فيه. دونك وقتها نوليو احنا ساعات ندخلوا نحاولوا نلقاو لهم بلاصه اللي يسكنوا فيها. نكريو لهم بفلوس الجمعيه بكل شيء معناها نحاولوا نعاونوا. المهم هاني قلت لك لوبجيكتيف يخرج. بعد ليتاب الثالثه اللي هو باش نجم يعمل على روحه لازم نلقى له خدمه. دونك من بعد نحاولوا ندخلوه في الدنيا معناها يعاود يرجع نشوفوا له خدمه كمواطن معناها عنده ينجم يخدم يعمل على روحه عادي جدا. دونك من الخدمه كيما تنجم تكون نصبه كيما تنجم تكون حتى عساس في بلاصه سا ديبون سيتواسيون سا ديبون والحاله اللي هو الحاله الموجود فيها. قلت لي تخدموا على لي اس دي اف هذه اولا. هذه الاكس الاولاني معناها. جوست نحب نعطيك معلومه هامه ياسر اللي ما بين عامنا والسنه 2018 2019 منعنا حسب التقريب 300 اس دي اف. 300 اس دي اف خرجناهم من الشارع.
خرجتوهم من الشارع ومن الوضعيه اللي هما فيها. اكزاكتومون. نحب شويه العداد انا. حلو. هذاك التيران معناها. قداش قعدت تكتب فيه هذول اللي كتبتوا بالبرشا ولا؟ ديما فاضحك. فضحك موجود حتى كاميرا في الاستوديو معناها. يعيشك. المحور الثاني. اللاكس الثاني هو نخدموا على العائلات المحتاجه. المعوزه والمحتاجه اللي هو كيما فما برشا ديزاسوسياسيون تخدم على هذا في الاعياد، في العيد الصغير في العيد الكبير نمشيو لهم سور بلاس في المراكز نتاعهم، نحاول مثلا في العيد الكبير نشوفوا العياد نعطيهم علوش، ولا في العيد الصغير للصغيرات حوايج وكل شيء، ونمشيو لهم خاطر زاده فما زاده في المراكز نجم تلقى عائله ما عندهمش وين ماوى، دونك نمشيو لهم نفرحوا بهم ويفرحوا بينا على الاخر. يعني نحاولوا نعملوا لهم شنو تهزوا لهم مقرونه شويه تي شويه نهزوا لهم اللي هما يحبوا. كيفاش هما يحبوا؟ اللي هما يطلبوا احنا نجيبوا لهم. شنو تتعاملوا معاهم تشوفوا احتياجاتهم من بعد على الاساس من بعد نعملوا حفله نجموا بامال دو فوا جبنا معناها جبنا فرقه، نجيبوا غاديك ان اورغانيست نقعدوا نضحكوا نفدلكوا معاهم نشطحوا معاهم، ما نحكيلكش جو عائله. المحور الثالث هو زاد نخدموا على لي مامون سيليباتير ولي بيرسون امهات العزيبات ولي بيرسون اجي اللي هو في نفس السياق والمسنين هو في نفس السياق، خاطر ان مومون دوني يحسوا روحهم وحدهم. فهمتني؟ دونك احنا هوني نقولوا سي معناها نراعيهم نفسانيين، نمشيو بحذاهم غاديكا نحكيو معاهم نقعدوا بحذاهم. فهمني؟ وكيف زاد يطلبوا حاجه ولا كيف نعملوا لهم قاعده نضحكوا معاهم. يعني كلها اشكال من حتى النفسيه. علاش هذه الكل معناها تحبوا تقدموا رواحكم انتخابات ولا شنو معناها؟ امبوسيبل. يعني انتم تعملوا عندكم خلفيه سياسيه للمسائل هذه ولا؟ مستحيلات. يعني نتصور السؤال هذا يسالوه برشا ناس يسمعوا فينا. صحيح. ما نجم ناكدك اللي الاسوسياسيون تاعنا يونيفرسال المتحدون من اجل الانسانيه هي نجم كيف نقول لك مثلا نعطيك اكزامبل. تقول لي اي ولا لا مستحيلات كان تكون عندنا اي غايه سياسيه، مستحيل. يمكن هذيك الاكثر حاجه كي نصحوا عليها نقولوا راهو ابوليتيك يعني خدمة مجتمع مدني وكهو. هذه حبيت نتاكدوا. عاوني نحب نقرا جد في الاطار هذايا في اطار العمل نتاعكم المتواصل في وحده الضاحيه الشماليه هكا ولا في يونيفرسال. نعم صراحه لا نعاود لك جيت في الاطار نتاعك نتاع الخدمه نتاعك. هي جيت في الاطار نتاعنا. معايا مركز معايا مع الورقه تو انت معاك هكا يا صدق معاك ركز معايا. كيفاش جيت الفكره نتاع عاوني نحب نقرا؟ طوحنا على ابواب العوده المدرسيه وبرشا رجعوا زاده. عاوني كيفاش نقرا. احنا في يونيفرسال كل ما فما رونتري سكولير كلكو سيلول فهمني ال بروبوز باش نقولوا ناخذوا فورنيتور نتاع سكولير نتاع مكتب نتلاهوا بيه. فهمني به. المره هذه جاتني ليدي باش ناخذ سيلول في الكاف. وهي كيفاش صارت الحكايه؟ هو لما حاله اتصلت بان صديق اللي هو ان صديق عجبتني ان صديق صديقي نجم نقول اللي هو وثيق بن جبلي اللي هو زاد عنده اسوسياسيون ACTP اللي هي على الثقافه اون جينيرال بالضبط. ما نجمش نعطيك لي ديتاي خاطر ما نعرفهمش. به دونك اتصلت بيه قلت له وثيق شنو عندنا في الكيف نجموا نعاونوا لي زيكول المكاتب. مشيت انا وياه. هو قال لي على دو زيكول اللي هما ساركونا 1 وساركونا 2. مشيت طلعت للكيف ومشينا للمندوب وحكينا معاه. مندوب شنو؟ تعليم؟ مندوب التعليم تربيه. مشينا وحكينا معاه غاديكا. شفنا شنو لي زيتا نتاع لي زيكول. قلت له شنو قال لي راهو عندنا ايكول ساركونا فيها 20 اليف 20 تلميذ والساركونا 2 فيها 30 تلميذ. وين ساركونا هذه؟ ساركونا هذه في الكيف تحديدا في بلاصه اسمها كيف غراب. في كيف غراب اللي بلاصه انا نعزها برشا على الاخر. كيف بكلها نعزها خاطر عندي معاها برشا ذكريات حلوه. مش قدينا يمكن حتى اكثر. لا تاكد. دونك مشينا غاديك سور بلاس حكينا معاه تفاهمنا قلنا مرحبا بكم. الحقيقه فرح بينا على الاخر. حضرنا لي دوموند بعثناهم له ما فما حتى اشكال. من بعد خذينا من عنده لوتوريزاسيون باش نمشيو غاديك على المكان باش نجموا نصوروا المكاتب. شنو باش نقول لك اماني اليوم احنا نحكيو على مكتب ما فيهش الصور ما فيهش امان. معناها نحكي لك على مكتب ماهوش مسكر من الاربع جهات مفتوح. معناها لا وسما حاجه اخرى لازم نقولها اللي نحكيو على زوز مكاتب في قلب غابه في قلب جبل في قلب غابه. ومكاتب محلوله. معناها انا كي دخلت صورت ان شاء الله المندوب يسامحني خاطر ما فماش صور
ما فماش سور معناها انت كبير تنجم تخاف معناها فما باب، فما بريسك 30 متر على الباب من على اليمين و30 متر على اليسار، مي من تالي ماهوش مسكر. نحكي لك على مكتب سركونه واحد اللي هو بعيد عليه بما يقارب فما 50 ولا 60 متر، وفما اونتين نتاع لوت تونسيون ما عادش اللي اوت فولتيج هذوك معناها كلونتين كل كبار بالكل معناها وهو بيدو معناها مذبذبيتهم الواحد ماهوش محمي معناها في قدر الله في شتاء في حاجه تنجم تصير كده. 20 تلميذ مش شويه. هو كي نقول لك مكتب راهو يمكن كلمه كبيره، ما نحكي لك على قسم هما نحن نعيطوا له مكتب، ما هو قسم واحد. يعني في المكتب كامل فما 20 تلميذ؟ اي نعم في المكتب. معناها نجموا اذا كان 20 قسم كل قسم فيه واحد معناها. لا اجا نحكي لك حتى كيفاش يقراوا. كي نقول لك 20 تلميذ معناها تقول لي انت في البريمير في السنه الاولى والثانيه والثالثه، اي نعم فما من السنه الاولى الصاعده للسنه السادسه. مي هما كيفاش يقريوهم؟ الصفه الاولى تلقى فيها السنه الاولى، الصفه الثانيه تلقى فيها السنه الثانيه، الصفه الثالثه تلقى فيها السنه الثالثه، ويقراوا في نفس الوقت. معناها المعلم يقري حاسه روحي كان في كاميرا كاشيه انا والله المعلم يقري التلامذه في نفس الوقت. نحكي لك على قسم واحد وبالطبيعه الرابعه والخامسه نفس الطريقه. هذوما تحسهم كانهم تلامذه اللي عائلاتهم مازالوا يمنوا لازمهم يقريوا اولادهم هما والا قادرين على انهم يقريوا اولادهم حتى بالقليل اللي موجود. المهم يقراوا. تو الهدف من الحمله هذه هو شنو؟ الهدف من الحمله اللي هو احنا المشروع نتاعنا السنه مقسم على 3 مراحل. المرحله الاولى اللي هي نلموا الادوات المنزليه، الادوات سامحني المدرسيه للصغيرات هذوما باش يدخلوا العوده المدرسيه نتاعهم ان شاء الله. الجزء الثاني اللي هو نحبوا نحسنوا المدرسه هي بيتها. سركونه واحد وسركونه اثنين. معناها اولا ساعه باش نلموا بما قدروا ادوات مدرسه بما قدروا بقيمه 4000 دينار. 4000 دينار الى حد الان مازالوا ما تلموش 4000 دينار لحد الان. لليوم عندي الربع معناها عندي اليوم 1000 دينار للمجموعه هذه 50 تلميذ. ال 50 تلميذ كي نقولوا ادوات منزليه معناها كرتبه كامله بجميع مدرسيه مش الادوات سامحني الادوات المدرسيه كرتبه كامله بجميع بالكتب بالكراس بالستيلوات جميع بالصلصال بالاقراص بالاعواد كل شيء. باهي هذوما كيفاش تلموهم انتم في العاده؟ متبرعين مع عند الناس؟ فما متبرعين فما شكون يجيني يعطيني كرتبه حاضره، فما شكون يعطيني فلوس، فما شكون يجيب لي حتى ادوات مدرسيه مستعمله شويه. ما نكذبش عليك الحقيقه هذوك ما نستعملهمش خاطر اللي كانوا مستعملين دونك نحبوا نهزوا لهم جديد. تحبوا تهزوا لهم جديد. بالنسبه للكراتب هذوما الناس كيفاش تتصل بكم باش الناس تتصل بينا سامبل ياسر. فما الرقم الهاتف نتاعي اللي هو موجود على الصفحه اللي هو 22 22 98 29 66. تعرفش تقولها بالعربي؟ 22 98 29 66 قلتها هكا. باهي والصفحه شنو اسمها؟ الصفحه اللي هي يونيفرسال سيلول بونليو نور. باهي هذه تلقاوها على الفيسبوك بالسوري كما مكتوبه اي مكتوبه يونيفرسال سيلول بونليو نور. هذه بالنسبه لكم انتم. توا الناس اكيد انا متصور وزاد فما كيف تدخلوا للصفحه كل شيء زاد تنجموا فما مواطنين بالخارج ينجموا يبعثوا كريدت دونك يلقاو زاد الريب معناها نتاع البنك كي يحبوا يبعثوا. يظهر لي 4000 دينار بالنسبه للناس تسمع فينا ماهيش حاجه كبيره بالنسبه للناس مستقبل الصغار يحبوا يقراوا خاطر شعارها نحب سامحني كيفاش معناها عاوني نحب نقرا اللي هي فيها حكايه يعني مش عاوني نحب ناكل ولا عاوني نحب نصطاد ولا عاوني نحب نقرا ما فيها بيس كراسه وكتاب نجموا نصنعوا طفل الغد والمجتمع المدني يساهم برشا في الحكايات هذه. الحكايه شنو نتاعها عاوني؟ قبل الحكايه جوست نحب نقول لك حاجه برك. علاش من الحاجات اللي انا السنه قررنا باش يكون المشروع كامل على 3 مراحل مش كان ادوات مدرسيه. كي مشيت لسركونه واحد وكي حكينا مع المندوب قلت له اعطيني القائمه نتاع التلامذه في نعاود نقول في السنه الاولى في سركونه واحد فما تلميذ واحد فقط عمل الترسيم تاعو. معناها احنا سنه 2019 معناها احنا سنه نحكيو اليوم على شخص برك تلميذ واحد هو اللي قيد اللي نجموا كان ما نعاونوش اكثر وما نتحركوش كمجتمع مدني غير عمل الدوله ذيك وحده هو ينجم ما عادش نلقاو ناس تحب تقرا ولا تحب ما عادش عباد. احنا اليوم نحكيو على نجم نحكيو حتى على طفوله مهدده ما عادش فما قرايه عباد ما عادش قاعد تمشي تقيد في صغارها معناها فهمني. نرجع لك توا لحكايه عاوني
نحب نقرا. هي وقت اللي انا جيت مروح في الثنيه لقيت طفل صغير هو وابوه يسرحوا بشويه غنم. قعدت نحكيه ودرا شنو شيء. سالته سؤال سبونتاني معناها على الاخر، قلت له شنو تحب، على اساس انا نحبش نعطيه نعاونه حتى وقتها سور بلاس بحاجه. قال لي جمله قعدت لي ما نساهاش، معناها ديجا بدني تقشعر. قال لي يا عمي نحب نقرا. نحب نقرا. قال لي حتى شيء اخر. وقتها القرار نتاعي، والحقيقه قرار هو مش واحد برك، خاطر معنا معناها اكيب كامله، معناها الحقيقه باش ما نكذبش، وماذا بيا حتى نسلم عليهم بالواحد بالواحد، خاطر هما الحقيقه يخدموا في خدمه مهوله معناها، فهمني. وقتها القرار نتاعنا تبدل، وقررنا باش ناخذوا المكتب على طول العام. معناها المرحلة الأولى هي 50 تلميذ. الأدوات المدرسية أنكم تنجموا تدخلوا على الصفحة نتاع يونيفرسال المتحدون من أجل الإنسانية الجمعية هذية، البانليو نور، الوحدة السلول نتاع البانليو نور، وحدة الضاحية الشمالية. المرحلة الثانية هو أنكم تتلاقوا بالمكتب على مدة سنة كاملة. والمرحله الثالثه نسيت ما قلتها لك سامحني، اللي نحبوا حق نعملوا دي كلوب في وسط المكتب، نوادي في وسط نوادي، هي تعطيهم يقراوا ومن بعد تو يصيروا النوادي. ان شاء الله ان شاء الله. هذيك المرحله الثانيه باش يكون نادي نتاع مسرح، نادي نتاع استرونومي، حاجات كيما هكا. ومش صعيب على التوانسه انهم زاد يتعاونوا مع الجمعيات. مع العلم حاجه مهمه ياسر نحب نقول عليها، اللي احنا يونيفرسال كيما قلنا عندنا فما 6 سيلول، عندنا زاده السيلول منوبه محضره مكتب زاده جوست باش تعطي فورنتور سكولير، اللي هو مكتب ان شاء الله باش يكون في القصرين في 49 تلميذ. وعندنا كيف سيلول نتاع تونس اللي كيف عندها مكتب في السرس باش يكون ان شاء الله فيه 100 تلميذ. يعطيك الصحة صادق محمد صادق بن عاشور. عاوني نحب نقرأ مفتوحة للجميع، للناس الكل، انه التونسي يكون مع التونسي بالحق. فما ناس عندها كل الامكانيات لكن ما تمشيش تقرأ، وفما ناس تستنى في نفس مش تخلى خاطر تحب تقرأ وتحب تكون مستقبلها، خاطر مستقبل الشخص هو من مستقبل هذا الوطن. خاطر اذا كان ينجح شخص اكيد انت زاد مش تنجح حتى كان ماكش معاه فرد حومة، ماكش معاه فرد عائله. كيما اللي يتنافس مثلا مع ناس في مستوى عالي مش كيما اللي يتنافس مع اللي اقل منه، هكا ولا لا؟ بالطبيعه. انا كي يجيني تلميذ اللي هو داره بعيده على المكتب 7 كيلومتر ويقول لي يا عمي ما نحب حتى شيء، جست نحب نقرا، معناه انا هوني نقف، معناها نقول لازمنا نقفوا الناس الكل على الحاجه دي. جوست كلمه صغيره برك، نحب نسلم على الجماعه اللي يخدموا معايا الكل. هكا هو ماكم تخدموا على روحكم. لا هذوما بالذات على خاطر الناس الكل قاعده تقول لي هذوما بالذات خاطر نعرف الخدمه اللي يخدموا فيها على الاخر، اللي هي خدمه صعيبه على الاخر، اللي هما مريم بوزويته، مريم بن عاشور، ناتالي زياد. لا الاذاعه نجم المغنيه. امين وعز. شكرا لك محمد صادق بن عاشور عن جمعيه المتحدون من اجل الانسانيه وحده الضاحيه الشماليه. عاوني نحب نقرا. يرفع لحضراتكم الان اذان صلاه المغرب حسب التوقيت المحلي لمدينه تونس وما جاورها. الله اكبر الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله، أشهد أن لا إله إلا الله.